ابتسم للناس ورسم بالأمل وجه الحياة، ابتسم للناس ورسم بالأمل وجه الحياة، وانسى همك دام ربك يسمع كلام دعيت. ما يدوم الحال مهما طال يا ابن آدم مدى، كل شيء له نهاية دامك اللي به بدأت. ابتسم للناس ورسم بالأمل وجه الحياة، وانسى همك دام ربك. شكرا لك ومبارك. أنهي الحزن وتعلم كيف تتعامل معاه ابتلائك من محا